السلام عليكم. شكون راح يعرف كيفاش يدير باش يولي عنده un régime fasciste كيما هتلر؟ حتى واحد. معليش نقول لكم comment. L'histoire تبدا في واحد ال lycée في الامريكان en 1969. كاين واحد ال prof تاع l'histoire يقري في classe تاع terminale. هذاك النهار ورا لهم un documentaire على les camps de concentration تاع les nazis، وين هتلر وجماعته كانوا يدوا اليهود ويخدموهم حتى يموتوا بالعيا، genre littéralement يموتوا بالعيا، يخدموا حتى يموتوا. المهم les élèves هذوك كانوا يشوفوا مخلوعين فواش راه يصرى، الناس تموت والتعذيب والامورات، تشوكاو مساكن. كي كملوا كاينه وحده اسمها لوغي سقسات le prof، قالت له كاع les Allemands كانوا des nazis. Le prof قالها لا لا كانوا une minorité. قالت له c'est pas normal، كيفاش على بالهم واش راهم يديروا في هاد الناس مساكن وما داروا والو، ياك c'est une minorité، كيفاش هادو خلاوهم يعذبوا الناس هادو وما هضروش، normalement يديروا حاجة. Le prof قالها les nazis كانوا شوية صح، بصح كانوا bien organisés وكانوا واعرين. En plus مور الحرب العالمية الثانية قريب كاع les Allemands قالوا بلي ما كانوش même pas على بالهم بلي هادو les camps de concentration existaient. لوغي ما دخلتلهاش في راسها، قالت له هذه ما كانش كاع منها، ما كانش كيفاش الشعب تاع دولة complète يسكت على des atrocités تاع جماعة صغيرة منه. Le prof قالها c'est pourtant exactement واش صرا. مور le cours هذاك le prof خدمت له في راسو، راح للدار وبدا يخمم فيها. C'est vrai que le comportement des Allemands هذاك الوقت مازال un mystère، واحد ما قدر يقول واش كان صاري soit soit بين الشعب الالماني هذاك الوقت. السيد même دار des recherches وما لقى والو، بالك كانوا خايفين، les nazis كانوا واعرين ومسلحين. En plus هذاك الوقت مور la Première Guerre mondiale l'économie كانت تتكركر، donc كاين بزاف ناس كان عندهم l'espoir بلي les nazis راح يعاودوا يبنوا البلاد. Mais كاع هذه الهضرة راهي تدور في بالك، حتى حاجة ما هي sûre. Le prof هذاك dérangé le fait que ما قدرش يمد les élèves تاعو une réponse satisfaisante. D'habitude هو le prof cool وكاع les élèves يحبوه parce que يعرف كيف يهضر معاهم ويلحق لهم ال message، mais cette fois هربت له و bien sûr ما عجبوش الحال. Le prof alors décida يدير une expérience باش يشوف اذا يقدر يسيي يفهم les élèves تاعو واش ما قدرش يفهمهم بالهضره. Le cours suivant صدم لهم مكستم، les élèves دخلوا كالعادة ومن بعد شافوا فيه ما فهموا والو، لقاو السيد زابط وتشو موالف يقصر معاهم وكاع mais اليوم والو، السيد ماهوش normal. كي قعدوا كامل remarquaو بلي كتب لهم في ال tableau la force par la discipline. كي سقساوه شنو هذا قال لهم اليوم راح نحكي لكم على la discipline وكيفاش تقدر تجيب لكم la réussite و le pouvoir، parce que في كاع les domaines لازم لنا la discipline باش ننجحوا. واحد l'élève قال له ايه la discipline تنفعنا كذا منا، ومن بعد ال prof قال لهم ولو كان نبين لكم بلي la discipline تلحقكم la réussite le pouvoir دوكا في هاد la classe. Les élèves سكتوا كامل، الهضرة هذه عجبتهم apparemment. Le prof تخلع في السكات هذاك، من بعد كمل قال لهم la discipline تبدا في كيفاش تقعدوا. عيط لوحده وقال لها روحي تشوفي هنايا، قال لها حطي يديك على tes hanches وسقمي ظهرك هكا راكي تتنفسي مليح. Non les élèves بلا ما يفيقوا ولاو كاع يديروا هكاك، même واحد السيد اسمه روبير اللي généralement ما يتبعش في classe. Après le prof قال لهم نوضوا كاع تمشوا في ال couloir، à mon signal تولوا كاع لبلاصتكم تقعدوا مليح كيما وريت لكم. في الاول كانوا مخلطين يدخلوا في الفوضى كاع، من بعد واحد السيد اسمه دافيد قال لهم bon ديروا un plan، اللي يريحوا الاخرين كاع هما اللي يدخلوا الوالا باش نفروها ليه ليه. ايا داروا هكاك، le prof تخلع فيهم. Après قال لهم نسقسيكم des questions على ال cours، بصح اللي نسقسيه ينوض يوقف قدام الكرسي تاعو يبدا la phrase تاعو ب monsieur روس ويجاوبني ليه ليه. في الاول كانوا ينساو، mais à chaque fois ال prof يفكرهم وبالعقل بالعقل حتى والفوا. و le prof بدا يسقسي des questions rapidement وكاع la classe تشارك، كامل كانوا ينوضوا كامل يجاوبوا ب la même façon، كامل كيف كيف. من ذاك ال prof ولا ال classe لقى les élèves تاعو كاع قاعدين في بلايصهم، ما فهم والو. L'expérience تاعو اللي بدا ينساها هو apparemment اثرت بزاف على les élèves، كل واحد علاش. كيما روبير parce que ولا يحس روحو كي هو كالغاشي ماشي ال dernier de la classe. دافيد عجباتو l'idée وحب يسيها في l'équipe de football américain باش يوليو يربحوا. لوغي جاتها bizarre شوية الحكاية بصح ما قالت والو. Le prof كي شافهم هكا راح للطابلو وكتب la force par la communauté، دار ليهم وقال لهم bon البارح هضرنا على la discipline، اليوم نهضروا على la communauté اللي هي le lien اللي يوحد الناس باش يخدموا ويلحقوا ل un but commun، باش كامل يحسوا باللي ينتميوا لحاجة كبيرة و importante ويساهموا في l'évolution تاعها. Après dessina لهم une vague داير عليها un cercle في الطابلو وقال لهم هذا هو le logo تاع la communauté تاعنا. ياما تجازو la vague هذه ولات la mode في ال lycée، surtout وين ال prof قال لهم لازم نريكريتيو باش الناس يولوا معنا في le mouvement. دار لهم des cartes de membres وكاع، وكاين même des élèves désignés في les membres باش يلحقوا له كاع واش يصرا في la vague. لوغي هذيك ما عجبهاش الحال parce que d'un côté هذه la vague ما عجبتهاش vraiment بزاف. En plus دافيد اللي هو صاحبها راهو en plein dedans يريكريتي في الناس et tout، وراهو يقري في l'équipe تاعو على les principes هذو. لوغي هي اللي responsable على ال journal تاع ال lycée، donc décidat تكتب un article على la vague هذه. كي بدات تحوس على واش راهي صرات découvrit بلي كاين des élèves راهم يحقروا واحد اخرين parce que justement ما حبوش يدخلوا la vague. Les élèves الاخرين كي سمعوا بهذه الحكاية ولاو يخافوا على روحهم ويولوا مع ال mouvement. لوغي مالا دارت article في ال journal تاع ال lycée تكريتيكي في la vague والناس كاع قراتو. دافيد ما عجبوش الحال parce que قادر دير لهم problème هكا. ايا مالا راح يهضر معاها وقالها بركي ما دير لنا في السمير خلينا tranquille. لوغي قالت له ندير واش نحب. ايا بداو يدابزوا هضره تجيب هضره، دافيد طلع له الزبل للراس طبعها في الارض. فماك دافيد تشوكا في روحو، لوغي صاحبته يبغيها jamais خمم في راسو بلي يقدر يدير لها عفسه كيما هكا. مالا دافيد فطن مع روحو وفاق بلي الحكاية هذه تاع la vague راهي hors contrôle ولازم تحبس. Le prof ثاني فاق مع روحو بلي الحكاية راهي غير تزيد تروح فيها. Les élèves تاعو ولاو يديروا صوالح كاع ما قال لهمش عليهم، ولاو يتصرفوا وحدهم وداروا la mafia في ال lycée. Donc خمم في solution باش يفيقهم فواش راه صاري. في ال cours تاعو قال لهم عشية عندنا une réunion، la vague كبرت ولا عندها leader national، donc لازم نتوحدوا ونطلعوا ال niveau باش نسقموا البلاد. مشيو الهضرة باش كاع les membres de la vague يحضروا ويشوفوا هاد les leaders national. كيما كان الحال، الهضرة مشات، الناس كاع سمعات، les posters في الحيوط، الصاله تاع la réunion واجدة بالعسه وكاع. هذيك العشية ال prof جا sur scène، طلع وبدا يهضر معاهم، قال لهم سمعوني مليح، هي ما كانش leader national، mais لو كان كاين واحد راح يكون هذا. ورا لهم تصويره تاع هتلر كبيرة قد السخط في l'écran. ومن بعد بدا يفهم فيهم باللي هتلر هكا كان يكلخ للناس في الالمان، وهكا الناس ولاو يخافوه. Les élèves تشوكاو، فاقوا لرواحهم كيفاش ولاو، وبداو يخرجوا غير بالواحد من la salle. بقى غير روبير يبكي وحده مسكين. ال prof راح عنده نوضو، قال له روح نسقهوا. الكتاب هذا تلفها لي شوية انا، parce que d'un point de vue littéraire ما درنا والو، l'écriture simple كاع واش كاين. C'est journaliste على كل حال، ماشي écrivain. Bon, c'est pas de la merde، بصح ماشي دوستويفسكي. Mais malgré tout ça كاين un message très fort في le roman، وكي تقراه يلحقك بال détail. Donc je dirais que c'est une bonne expérience. Le message هذا pour moi بالك حاجة من الحوايج les plus importantes في الدنيا هذه لازم واحد يكون يعرفها، اللي هي في le monde actuel تقدر غير ب quelques idées simples et vagues تمشي un groupe كامل كيما راك حاب انت. Bien sûr كي يكون كاين الشخص المناسب في المكان المناسب، surtout اذا كانوا هاد الناس في ال groupe يتاثروا facilement بالهضره. Le prof ما دار والو à vrai dire، قال لهم deux trois idées simples كيما la force par la discipline، la force par la communauté، bien sûr بالمشاعر وال sérieux وكاع واش كاين. من بعد les élèves ولاو وحدهم ينتربريتيو الهضرة تاعو ويستعملوها كل واحد فواش تخرج عليه. و puisque كانوا مقتنعين بلي هكا لازم تكون الحاله، كاع les autres élèves اللي كانوا مختلفين معاهم في الراي كانوا يبانوا لهم une menace كيما لوري، donc كانوا يديروا كاع واش يقدروا باش يرجعوهم de leur côté. و c'est exactement واش les nazis كانوا يديروا هذاك الوقت، يخوفوا الناس ويمناسيوهم باش ما يجوش في طريقهم، parce que pour eux c'est la seule façon باش بلادهم وحياتهم تتسقم. ثاني pour les gens de l'autre côté، كيما لوري كانت contre la vague، كان دائما خايف على روحها وتعس، on sait jamais كاش ما يديروا لها. و justement كان عندها الحق. La preuve زعما دافيد صاحبها ويحبها، mais كي جات contre les principes du mouvement il n'a pas hésité à lui faire du mal. وهذه لوري اللي كان عندها ال courage باش تواجههم، parce que la plupart تاع les élèves اللي ما كانوش d'accord مع la vague كانوا ثاني خايفين من واش قادر يصرى لو كان يجوا contre le mouvement. Donc سكتوا، اكسبتوا la situation وكملوا حياتهم. Et ça en dit beaucoup على le peuple allemand في هذاك الوقت، parce que كي تكون عايش في بلاد وين كاين جماعة مسلحة تحقر وتمناسي الناس اللي ما يكونوش معاهم، تولي تخاف على روحك، على فاميلتك وعلى ولادك، تشد فمك وتكمل حياتك. Pire encore تقدر même تقنع روحك بلي الجماعة هذه راهي دير هكا pour le bien تاع البلاد. اسمع، لازم نسكتوا، نطفيو الضوء على كاع les atrocités اللي راهم يديروهم ونينيوريو كاع les défauts تاعهم باش هما يكملوا la mission تاعهم. هاد الحكاية تاع جماعة في ال lycée اللي داروا mouvement fasciste بلا ما يفيقوا على جال un prof، malgré que فيها message très fort تبان زايدة شوية عليها. زعما صح un prof des idées simples تقدر يكريي un mouvement pareil في الامريكان en plus، ça paraît pas réaliste، sauf que صرات صح. واشنو صرات صح؟ وانا علاه واش حبيت ندير لكم؟ Mis à part les personnages تاع les élèves واش صرا بيناتهم، كاع les événements صراو pour de vrai في un lycée في la كاليفورنيا 1969. جماعة كانت بلا LSD من الجهه، وجماعه كان دايرة hommage ل Beau Moustache من الجهة الاخرى. هذا كاع pour dire que malgré que les intentions تاعك بالك يكونوا ملاح، que ce soit باش تفهم les élèves تاعك ال leçon، باش تسقم une équipe، ولا juste باش تحس روحك inclus في المجتمع، قادر facilement تتكلخ لك، تروح بعيد وتتودر في une idéologie اللي ماشي تاعك وتولي fasciste وتحقر في الغاشي normal بلا ما تفيق. C'est bon، كملنا la vidéo تاع اليوم، j'espère que عجبتكم. Abonnez-vous في يوتيوب، في انستغرام وفي فيسبوك اذا حبيتوا. Déjà ماشي اذا حبيتوا، abonnez-vous بالسيف، sinon ندير un mouvement fasciste ونبدا نقتل كاع الناس اللي مازالوا يبعثوا les messages تاع ارسلها ل 50 شخص و sinon تولي عمى.